بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. طلاب الأعزاء، أهلا بكم في الكويز الأول. هنتدرب النهاردة ازاي هيبقى عندي سيناريو الكيس ستادي وازاي اقدر احل عليه الأسئلة بتاعتها. يبقى النهاردة كويز on case study prepared by Dr. Wafaa Osman, Head of Psychiatric Mental Health Nursing Department, Faculty of Nursing, حلوان University. الأول هنقرأ مع بعض السيناريو للكيس ستادي علشان اعرف هو السيتويشن عبارة عن ايه. Read the following situation and then answer the questions by circling the best answer. Mrs. Huda, 30 years old, was brought to the hospital for psychiatric treatment because she was no longer able to carry on her household duties. Her symptoms included an uncontrollable and constant desire to scrub herself, وكمان بتعمل scrub للwall and furniture of her home with strong disinfectant because she felt that everything was contaminated with virulent disease germs. Although she realized that it was not sensible, Mrs. Huda was unable to mingle in crowds because of fear of being contaminated. يبقى دلوقتي انا عندي ميسيس هدى عندها 30 سنة، جات المستشفى في قسم السايكاتري علشان محتاجة تريتمنت. ليه؟ لانها ما عادتش قادرة تقوم بالواجبات بتاعتها او شغل البيت المفروض في العادي بتعمله، علشان هي كانت عندها مجموعة من الأعراض زي ان هي uncontrollable، ما بتقدرش تتحكم، وعندها رغبة مستمرة ان هي scrub herself وتغسل نفسها، يعني مش هايجين بطريقة طبيعية، لأ هي حاسة ان في تلوث حواليها من فيروس معين، فهي عمالة تعمل سكراب لنفسها وللوولز، كل حيطان البيت، وتمسك الفرنيتشر، الكراسي والكنبه، كل الفرنيتشر في البيت عماله تغسله، ومش باي ديسانفكتد، لا دي هي جابه مطهر قوي جدا ومركز. ليه؟ علشان هي حاسه ان في فيروس انفكشن بجيرمس معين موجود، فهي مش قادره تقدر تمنع نفسها من ان هي تقوم من القصه دي بسبب الخوف الشديد اللي موجود عندها من هذا الكونتامينيشن. تمام، نشوف الأسئلة بقى. Answer the following questions. Such symptoms are usually thought of as belonging to which of the following category. ايه يا ترى السيمتومز دي هتديني دايجنوزز ايه؟ هشخصها ان هي ايه؟ Manic depressive, anxiety reaction, obsessive compulsive reaction, paranoid reaction ولا dissociated reaction؟ طبعا هي C، obsessive compulsive reaction، لان هي عندها obsession من الفيريال انفكشن، وعندها compulsion بالسكراب اللي بتعمله لنفسها والبيهيفير الكومبالسيف اللي عندها. Question number 2. Mrs. Huda preoccupations with thought. انا هنا مش بسأل على الاكت، انا بسأل هي preoccupied في صوت معين للcontamination. الصوت preoccupation بالصوت دوت، والفكرة اللي عمالة كل شوية تتكرر معايا دي بسميها ايه؟ compulsion, delusion, obsession, hallucination, anxiety. طبعا احنا قلنا مع بعض قبل كده ان الصوت و repetition of the idea without act اسمها obsession. Question number 3. When Mrs. Huda is unable to control repetitive behavior، لما ما تقدرش تتحكم في repetitive behavior، اخد بالي ان كل سؤال بتبقى فيه الكي وورد بتاعته، يعني السؤال اجابته موجوده جواه. الريبيتيتيف behavior لما تقدرش تتحكم فيه ده بنقول عليه ايه؟ delusion ولا hysteria ولا compulsion ولا confusion ولا phobia؟ طبعا نفتكر مع بعض زي ما احنا خدنا ان الريبيتيتنج للاكتس، عندي الاوبسيشن الفكره المستمره ده صوت، لما بتتحول لاكت وفعل وبيهيفير ده بسميه قهري compulsion. Questions number 4. Mrs. Huda is symptoms morbid fear of disease germs is called. الموربid fear بتاعها
ايه اما بيبقى عندي خوف شديد من حاجة موجودة وخدناها مع الانكزايتي ديس اوردر، بسمي الموربيد فير ده ايه؟ ديليوجن، illusion، hallucination ولا فوبيا؟ طبعا الموربيد فير ده بيبقى related to types of phobia. Questions number 5. The most effective treatment for symptoms such Mrs. Hada is suffering from would be ايه الeffective treatment؟ هعمل لها cold which attack. ليه؟ هي ما عندهاش باك ايه، او عندها abdominal ache، او عندها كوليك، او عندها حاجه مستدعيه ان انا اعمل physical compression للكولد which attack. هعمل سايكو اناليسيس ولا هديها الكتريك شوك زي الاس تي، ولا هدي سيداتيف مجرد مسكن، ولا انتي سايكوتيك مضادات الذهان؟ طبعا ده behavior واوبسيشن وايدياز متكرره بتضايقني وفعل بعمله غصب عني، فهنا محتاجه ايه؟ سايكوثيرابي. فانا هعمل سايكو اناليسيس علشان اقدر اوصل ايه المشكله واقدر اعالجها، لان هي محتاجه تعديل سلوك. فانا هنا هستخدم سايكوثيرابي وهستخدم فيه السايكو اناليسيس عشان اقدر اعرف اعدل البيهيفير. نمبر 6. Mrs. هدى can best be treated by calling attention to her behavior. هخليها تركز مع البيهيفير بتاعها اللي هي بتعمله كل شويه، اعمل calling attention، ولا هعمل restricting her movement، هقول لها انت هتقعدي في الاوضه دي مش هتخرجي واحدد اقامتها، ولا اعمل supporting but limiting her behavior. هبقى في support وهيبقى في استراتيجيز معينه هعلمها لها واستخدمها معاها علشان اقدر اعمل ليميت للبيهيفير ده، ولا keeping her busy to distract her، ولا هشغلها باي حاجه تعملها علشان تاخد انتباه في حته تانية، ولما هسيبها وتخلص الشغل ده هتركز في الفكره. طبعا ده مش تمام. encouraging intake of fluid and nutrition food، اعتقد دي ملهاش علاقه دي needs for physical، لكن مش دي المين بس تريتمنت. لا، انا هعملها supporting وهعلمها ازاي تقدر ان هي نمبر سي، وعلمها ازاي ان هي تقدر تتعامل مع المشكله دي. واستراتيجي في سايكو اناليسيس انا هقدر اعلمها في سايكو ثيرابي حاجات في البيهيفير تقدر تعلمهم في الكوجنيتيف بيهيفير ثيرابي علشان نقدر نعمل ليميت للبيهيفير. هي نمبر سي supporting but limiting her behavior. نمبر 7. اكيد انا في communication way بتعامل مع مسز هدى و ways of communication بالverbal and non-verbal. نمبر 7 بيقول لي from component of communication process with Mrs. Hodes are the sender encoders speak، ولا the message، ولا the receiver decoding listener، ولا all the above. طبعا component element of communication all of the above. number 8 which of the following is not خدوا بالكم not الكي وورد بتاعتي اللي في السؤال not associated with non-verbal communication with Mrs. هدى. body language دي verbal ولا non-verbal؟ ركزوا. facial expression verbal ولا non-verbal؟ simple verbal ولا non-verbal؟ conversation verbal ولا non-verbal؟ طبعا هلاقي الثلاثه الاولانيين A و B و C دي non-verbal communication، يبقى اللي not association هي نمبر دي conversation، لان conversation في كلام وحوار بيني وبينها فدي الverbal communication، لكن ما ينفعش اقول ان conversation دي non-verbal communication. بكده يبقى احنا خدنا السيتويشن على الكيس ستادي، وعرفنا ازاي اقدر اقرا السيتويشن واحدد ايه المين بروبلم بتاعت الحاله اللي عندي، وايه السيمتومز والدياجنوزس ده اقدر اقول ايه كوميونيكيشن اقدر اتعامل معاها، ايه البيست نيرسينج انترفنشن اللي اقدر اتعامل بيها مع الحاله. ده كان تدريب النهارده على الكيس ستادي وازاي اقدر اقرا سيناريو واحلله واحط الاجابه المنطقيه لكل سؤال. اتمنى لكم الاستفاده ونتقابل المره الجايه في كويز 2. تحياتي والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.